بقول لك ايه؟ ايه؟ يعني ايه سطراي؟ ما خبرش. طيب طب يعني ايه عولمي؟ استش بلاش كلام فارغ. طيب اهدي طبقها. خوايش اقعد تويهي تويهي يعني نعمل بيها ايه؟ ده دهب. يعني ايه دهب؟ يعني هنعيش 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 يا بوي. عايز اعرف معناها ايه؟ مش عارف انا. اظبط الشنبات يا عم، خلينا نخش البلد بتاعتنا. يلا